نتقاسم معكم واحد العمل، هو هاد الوريده هادي غنخدموها اونصومبل. غادي نخدمها بالصباغه ديال فابريك. هاد الصباغه ديال فابريك من الشركه ديال فولك ارت، صباغه اللي انا شخصيا كتعجبني بزاف في الخدمه بها. جربت بزاف ديال الانواع، ولكن اكثر وحده كنرتاح فيها هي فابريك. هاد النوع ديال فابريك فيه بزاف ديال لاغام ديالها، بلوتو لاغام ديالها فيها بزاف ديال الالوان، يعني تخليك فين تلعب. ممكن يكونوا، المهم انا تقريبا هادشي اللي عندي، وباقي ناقصيني بزاف ديال لي كولور بحال اللي كتشوفوا. فيها جوج ديال الانواع، فيها الصباغه اللي هي مات بحال هادي، والصباغه اللي هي ميتاليك. غنوريكم الفرق بين المات والميتاليك. ميم في لومبالاج كيبان الميتاليك انه تيبري، حتى في لومبالاج ديالهم دايرينو ميتاليك، وفي الصباغه لداخل حتى هي كتلقاوها كتبري. نتمنى تكون كتبان انها كتبري، في حين ان المات تتكون نتوما بحال كتشوفوا ما فيهاش ديك البريون، ولا ما نقدرش نقول لي بايط حيت هما ماشي دي بايط، ولكن هي صباغه اللي هي في الاصل كتبري. كاين هاد الميديوم هذا، بحال مثلا عندنا في هاد الورده هذه ديالنا ديال اليوم، نقدروا نستعملوا فيها هاد الميديوم باش نلصقوا فيها واحد الحجيره الوسط. مثلا هنا نقدروا نديروا شويه ديال الميديوم ونلصقوا فيه الحجيره. المهم نخليكم معايا تنساليو ان شاء الله العمل ونشوفوا ان شاء الله كيفاش غيطلع. كاين لي فاشيون حتى هما نقدروا نستعملوهم. لي فاشيون فيهم بليزيور كولور، فيهم بزاف ديال الالوان. المهم انا بوغ لانستون هادشي اللي عندي، هما عندي مدوبلين، ولكن تقريبا هادو هما باش كنت كنخدم في الايام الاخيره. هانتوما راه تشوفوا بلي راه عندي لي دوبل، ولكن مهم الفاشيون راه فيه بزاف ديال الالوان، ماشي غير الذهبي والارجنتي اللي كاينين، ولكن كاينين بزاف الالوان. بالنسبه للخدمه فوق الثوب، ماشي ضروري انني نستعمل مرمى، ممكن نستعمل مرمى، ممكن ندير الثوب في المرمى ديالي ونخدم. وممكن بحال انا اليوم غنستعمل واحد سيبور، واحد الخشبه، ها هي خشبه كنصبغ عليها دائما. ها هي راه توسخات ديجا بالصباغه، ولكن راه ناشف ما بقاش كيأثر نهائيا. وغادي نستعملها ان شاء الله، غادي نصبغ عليها هاد الوريده هادي معكم. فما تمشيو فين باش نقولوا بسم الله على بركه الله. هادو الحجيرات اللي قلت لكم نقدروا نلصقوهم في الوسط ديال في القلب ديال هاد الوريده، كيف ما ممكن اننا نرسموه، ما كاين حتى شي مشكل. تيكون عندي واحد الطريف، واحد الزيف اللي كنمسح به ديما البانسو ديالي، كنحيد به لاكسي ديال الصباغه اللي كيكون عندي في البانسو، اولا كنمسح به البانسو ديالي من بعد ما كنغسلو بالماء من لون اللون. انا ديجا البانسو ديالي كان عندي في الماء، فهنا كنمسحو. وغادي نستعملو ان شاء الله في هاد الوريده هاد 3 ديال الالوان اللي هما الاصفر اللي غيكون هو الاصل ديال الورده، الاورانج اللي غادي نديروه كظل، والابيض اللي غنديروه كادو. شنو هو المعنى ديال الظل في الورده؟ هو ملي كنشوفوا مثلا بحال مثلا عندنا الفرق بين هاد الورده وهاد الورقه وهاد الورقه، انا كيبان لي بلي هاد الورقه هادي محطوطه فوق هاد الورقه، يعني دايرين هكذا، هادي فوق هادي، فبالتالي هادي مضلله على هادي، يعني هاد البلاصه هادي غيكون ظل، ما غاديش يكون ضوء. نتمنى يكون واضح. غادي ناخد الصباغه ديالي، انا كنخدم بهاد الطريقه، يعني كنهبط شويه الصباغه في الغطاء ديال القرعه، وهي اللي كنخدم بها باش ما نضيعش الصباغه. نقدر نخويها مثلا في شي حاجه ونحطها، ولكن من بعد غادي نضيع في الصباغه. اللهم كنخدم بهاد الطريقه باش داكشي اللي كيبقى تنرجعو نيشان في القرعه.
الوغ غادي نبدا نحدد فين كاين الظل وفين كاين الضوء. انا هاد الورده فايته خدماها في بواحد الطريقه واحده اخرى، مي اليوم غادي نخدمها معكم بطريقه ديال الضوء والظل بالتحديد. قلنا كتبان لينا هاد البيطال هادي محطوطه فوق هاد البيطال، غتقولوا لي علاش بالضبط هادي محطوطه فوق هادي؟ حيت هادي كتبان لي الورقه كامله، في حين هادي ما كتبانليش كامله. الا جيت نكملها غادي نلقاها خاصها تكمل هكذا، يعني باقي الكمال هاد البيطال مخشيه تحت هادي ما كتبانليش، سو كيفي الحد بيناتهم غادي يكون ظل هكذا. ثم القلب ديال الورده تيكون ظل بهاد الطريقه. هنا غادي نجي وغادي ندير القلب ظل، هنا كتبان لي البيطال كلها، فغادي يطلع الظل مقاد يعني هكذا وهكذا من هاد الجهه ومن هاد الجهه، وانا كنجرب بطريقه عشوائيه. غادي نخدم هاد جوج ديال لي بيطال ومن بعد ندوز لي بيطال الاخرين. غادي ناخذ الاصفر ديالي غادي نديرو في كامل الورقه. انا غادي نمسح البانسو ديالي بعدا هو الاول باش نحيد منه داك الاورانج باش ما يغلبنيش، وغادي ندير الاصفر ديالي في كامل وكنجر، يعني تندير داك التمازج ديال الالوان بين الاصفر وبين الاورانج. شوفوا كيفاش كندير، كنطلع وكنهبط، يعني الاصفر كنهبطو لعند الاورانج والاورانج كنطلعو لعند الاصفر. غندوز للبيطه الثانيه وغادي ندير ليها نفس القضيه، وغنهبط الاصفر عند الاورانج، الاورانج كيطلع شي شويه لعند الصفر بلا ما نوصل الاورانج حتى للحد ديال البيطال. دابا شنو غادي ندير؟ غندير الضوء. قلنا البيطال كتكون مضويه من الراس ديالها، من هنا ما كاينش الحد، فغادي نهبط بالضوء بهذه الطريقه وحدي هنا حيت هنا كاين الظل، وكنجر شي شويه الابيض ديالي بهذه الطريقه. نتمنى يكون واضح. نفس الشيء غادي نديرو في البيطال الثانيه اللي هي عندها الضوء هكذا غير الفوق، وغادي نجرو. فوالا دابا غنجيو نرسمو البيطال هذه الثالثه، هذه وهذه كيبانوا لنا ملاصقين. علاش؟ شنو كيبان لنا؟ كيبان لنا بحال هذه راها محطوطه فوق هذه، حيت هذه ما كاملاش باقي عندها واحد الطرف هنا ما كاينش ما كنشوفوش. فغادي ندير الظل ديالي في الجدر ديال البيطال بهذه الطريقه ونطلع. الا جيت نشوف هاد البيطال من هاد الجهه كتبان ليا كلها، يعني هذه اللي ناقصه ماشي هذه. هنا غيكون مضوي ديال هاد البيطال، في حين هنايا غيكون مضلل لانه مخشي تحت من البيطال الثانيه. غنطلع الظل في هاد البلاصه المحاذيه مع الورقه الاخرى. غنمسح شويه البانسو من اللون الغالق وغادي ناخذ اللون الفاتح ديال الورده، غادي نهبط هنايا وكندمج هاد جوج الالوان.
دابا شنو غادي ندير؟ غادي نجي ندير الضو. مي قبل ما ندير الضو في هادي، شنو قلنا حنا؟ لقينا ان هادي محطوطه فوق هادي، لحقاش هادي من هنا كامله وهادي ناقصه، يعني هاد الضو هذا اللي حبسناه حنا هنا كان خاصو يهبط حتى لتحت. هكا. نتمنى يكون مفهوم هاد القضيه ديال الضو الظل. ثم غنجي ندير نضوي هادي اللي غتكون مضويه من هنا وفي الراس ديال الوريق حتى لهنا، ما نوصلش حتى الاخر باش نخلي الفرق. ثم تنهبط هذاك الضوء كندمجو مع الاصفر ومع البرتقالي. نتمنى يكون واضح. ندوزو للبيطال المواليه. اش كيبان لينا فيها؟ هادي مخشيه تحت من هادي، يعني شنو غيكون عندنا؟ يكون عندنا هنايا الظل، ها هو، وهادي فوق هادي فوق هادي. علاش؟ هادي كامله حتى الاخر، هادي ما كاملاش، هادي ناقصه شي شويه، ها هو الطرف ديالها هنا مخبي. يعني هنا غتكون ضوء وهنا غيكون ظل، والجدر اكيد غيكون ظل. فغادي ندير اللون الغالق ديالي، ما غنطلعوش من هنا بزاف، ما غاديش نوصلو حتى لاخر البيطال، في حين من الجهه الاخرى غنوصلو. غنعاود نمسح البانسو ديالي، ناخذ الاصفر ونعمر اللون في الوريقه ديال الورده. ونجر. غنعاود نمسح البانسو وناخذ الابيض باش ندير الضو. الضو فين غيكون؟ قلنا غيكون هنا، وغيكون من الفوق بلا ما نوصل حتى للاخر، ونخطف ندير داك التمازج باش ما يبقاش يبان ليا بحال راه انا دايره غير خط. فوالا. ندوزو للبيطال المواليه اللي قلنا هنا ناقصه شي شويه، غنديروه ظل، وهنا هي كامله غنديرو الضو من داك الجهه، وغادي نطلعو الظل للوسط. غنخدم حتى هذه لان حتى هي كتبان كلها مضويه بجوج جوايه، لان كاين هنا واحد الفراغ بيناتهم، داكشي علاش مضويين بجوج بهم. كون كانوا ملاصقين كانت وحده غادي تضلل على الاخرى. فوالا. الاصفر ديالي ونعمر الورقه ديالي ونجر. نفس الشيء غنديرو في الورقه الاخيره لهنا. الا كنتو كتخدموا بشي لون واحد اخر اللي هو غالق مثلا على هاد الاورانج، غتحاولوا ديروه قليل باش ما يغلبكمش ويطلع لكم بزاف في البيطال. ثم غنجي ناخذ البيض ديالي وغادي نديرو في الفوق هنا هكذا، وهنا ما نوصلش حتى الاخير، في حين هنا ممكن نوصل حتى الاخير. وكذلك غندير نفس الشيء في البيطال الاخيره، هي وهنا غتكون هابط الضوء. فوالا. غنمسح البانسو ديالي باش ما يغلبنيش البيض عاوتاني ونخطفو.
نتمنى يكون تيبان لكم داك الفرق بين الضو والظل، كيفاش هذه طالعه فوق هذه. بالنسبه لهذا الوسط ديال الورده نقدر نديرو بالاصفر حتى هو، وناخذ البني نديرو في القلب ديالها، شوفوا كيفاش بحال غندير واحد النصف دائره. نمسح البانسو باش ما يغلبنيش وندمجها واحد شي شويه. فوالا غناخد شويه د الابيض ندير به الضو وندخلو، و هنا في الجنب غادي ندير واحد لي طابوطمون هكذا بالابيض، يعني كنبرك و بالاسود. فين هو الاسود؟ بالنسبه للاسود شوفوا شنو غادي ندير به. غادي ناخذ واحد شويه، بالحق ما ناخذش، ناخذ البانسو الرقيق رقم 0، وغادي ندير واحد النقاطي ما بين هاد الدائره الدخلانيه وما بين الدائره البرانيه. بلا ما نوصل لداخل، كيبانوا هادو غير في الجناب هكا. نعاود معاهم واحد شويه بالابيض، فوالا. هنا غادي نزيد نفونسي هاد البليصه هادي باش تبان. نتمنى تكون واضحه. وهذه هي الوريضه ديالنا. اجيو نخدمو دابا مع بعضياتنا البوطون ديالها. غادي نخدموها بنفس الطريقه، يعني غادي ناخذ اللون الغالق، غادي نديرو اش كيبان ليا مثلا هنا كيبان ليا بحال راه هادي فوق هادي وهادي فوق هادي وهذه هي التحتانيه، يعني هذه غتكون مضلله من جوج جوايه بهذه الطريقه، من هنا ومن هنا، وغنطلع نجر شي شويه. هذه غادي نضللها هكذا، وهذه غنضللها حتى هي من الجدر. فوالا. ثم غناخد الاصفار ديالي غادي نديرهم من الفوق، نفس الشيء في البيطال الثانيه. ونفس الشيء في البيطال الثالثه. قلت لكم تنديروا داك لو فا اي فيان، يعني بانسو غادي جاي
نمسحو وناخذ الابيض ديالي باش ندير الضو. قلنا الضو غيكون من هنا وغيكون من هنا، يعني الاماكن اللي بانوا لنا مضويين، ثم الراس. انا كنحدد فين كاين الابيض، عاد كنمشيه فوالا وكنجرو. نفس الشيء نديرو هنا. نتمنى تكون واضحه. غنجي نحدد هنا واحد شي شويه بحال هكذا. غادي نستمروا. هنا سالينا هاد الوريدات فما غاديش نحتاج هاد اللون، والقهوي حتى هو ما نحتاجوش. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نخدموا هاد الوريقات. هاد الوريقات عندنا هنا وريقات صغيورين وعندنا هنا واحد الورقه كبيره. هاد الوريقات الصغيورين كي غادي نخدموهم غنديروا الراس ديالهم ضاوي، غنديروه بالاصفر. وغادي ناخذ هاد الاخضر ديالي، خضر بيستاش، غادي ندير به الجدر ديال الوريقات، يعني من التحت للفوق. الاخضر تنطلعو للفوق لعند الاصفر باش كيدمجوا لي دو كولور. ها هما فوالا. غادي نستمر، غندير نفس الشيء في هاد الوريقات التحتانيين، يعني غندير الاصفر في الراس ديالهم والاخضر في القاع ديال الوريقات مع دمج اللونين معا. الصباغه ما كتخلاش، فقط الواحد خاصو يزعم يخافش منها. فوالا. بالنسبه لهاد الورقه اللي بقات لينا هنايا الكبيره غادي نخدموها بطريقه واحده اخرى. غنخدموها بطريقه ديال الضوء والظل، يعني غادي نحدد النصف ديالها بحال الطريقه هكذا، ومن التحت هذا هو الجدر ديال الورقه. من تحت غنطلع وانا كنجر في الاتجاه الخارجي بلا ما نوصل حتى للاخر، في حين هنا غنبدا من الفوق وغنبقى هابطه وانا كنجر في الاتجاه الداخلي ديال الوريقه وبلا ما نوصل حتى للاخير. فوالا. نفس الشيء غادي نديرو بالاخضر، يعني هاد البلاصه هذه درناها من التحت للفوق في الصفر، الجهه الاخرى غنديرو من التحت للفوق بالاخضر. كنحدد النصف
وتنجر في الاتجاه الفوق، وانا طالعه في اتجاه الورقه. من هنا غادي نحط، معرفتش واش كيبان لكم، من هنا غادي نحط من الفوق ونهبط، وانا كنجر للداخل. هنا هاد البلاصه هذه اللي ملاصقه مع الورقه، مع الورده عفوا، غادي تكون كلها خضره. غادي ناخذ الخضر الغالق ديالي، خضر زيتي، ثم غادي نعاود على هاد الخضر اللي غالق باش يبان ليا الورقه ديالي. ها هي، ومن هنا كنجر في الاتجاه الداخلي، وهنا قلنا غيكون كله مضلل. غادي نزيد البيض، غندير به الضوء واحد شويه حيت الورقه ماشي كبيره بزاف، ثم غنحدد به هذا الخط الوسطاني يكون مقاد مع الخضر ونجر للفوق. نفس الشيء من هنا من الفوق غنجر لتحت. وعطاتنا هاد الورقه بهذا الشكل. نقدر هنايا نزيد البيض في هاد الورقات كيف اللي يمكن ليا، نخليهم بحال اللي خدمناهم في الاول، يعني كيبقى حسب الذوق واش بغيت تخليوهم بالصفر اولا تزيدوا عليهم واحد شويه ديال الضوء اللي حتى هو تيعطيهم واحد الجماليه. فوالا ثم غادي ناخذ دابا البانسو ديالي الرقيق وغادي ندير هاد العريشات هنا. العريشات نقدر نطلعهم بحال هكذا في وسط الورقات. اختاريت ندير هاد الورده بهاد اللوينات حيت هاد الطريف ديال الثوب اللي اختاريت صفيفر، فقلت غيجي معاه اللون الاورانج. نتمنى تعجبكم وتجيكم سهله في التطبيق. هاد العريشات هادو ممكن مثلا اللي بغى يخدمهم يديروا مثلا بالفاشيون الاخضر، ممكن كيف اللي ممكن تخدموهم بهذه الطريقه.
رشيمه خفيفه ولكن زوينه تجي في الصدر ديال شي جلابه. غادي ناخذ واحد شويه ديال الابيض، غادي ندير بيه الضو في هاد العريش. بلايص متباعدين. يعني ما كنديروش خط نيشان، مي كنديرو دريبات. فوالا نتمنى تعجبكم الرشيمه وتطبقوها. وإلا كاين شي تساؤل، انا اختي فاطمه زهراء حجلي، راه هنا الاشاره. وهذه هي النتيجه. بحال اللي قلت لكم تقدروا ديروا الحجيره مثلا هكذا في الوسط، وكتجي بهذه الطريقه. وهذه هي الورده ديالنا اليوم. نتمنى تكون نالت الاعجاب. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.